هم فاتوا والباب سدوه، وكلها راح ترجع لبيوتهم، حتى الدور الرابع مو ويانا. ما ترحمني. الشهيد.